السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبابي. بسم الله بديتو باسم محمد صليت عليه الصلاة والسلام. جمعة مباركة. اليوم الجمعة درنا طعيمة كالعادة كما كاع الجزائريين، طعيمة بالبينة الله الله مرقة حمراء. كاين انا نحبو ناكلو باللبن، وكاين اللي يحبو يسقوه هكذاك بيض ويديروا اللبن. جيتكم اليوم هكذا باش بواحد التدبيره دوك نوريها لكم. كاين واحد الحاجة ماهوش منتبهين لها بزاف الناس، دوك نوريها لكم. كما قلت لكم لهنا درت الطعام هاو جا كي العقاش. راني ما قلت لكمش الوصفة ديالو parce que غني عن التعريف، ما كاش شكون ما يعرفش كيفاش يطيب الطعام. تما لا قلت لكم c'est que جياحه يعني من الاخر. جيت جبت لكم هاد البومبه هادية مع الماء، ما كاش بزاف على بالكم، هو بزاف ناقص، ماشي غير في الجزائر، في العالم، في تونس، في المروك، في ليبيا، بزاف الماء راهو ناقص. جبت نوريكم البومبه هذه، شريتها انايا غير ب40,000، هما يديروا غير ب40,000 باش ما نخسروش الماء. هكذا كي تعمري الماء ولا تشري جيريكان هكذا تاع الماء، ديري لها هاد البومبه هذه للدراري باش ما يرفدوش هكذاك البيدون يكبوه على راسهم، نص في القاعة ونص في الكاس. هاد البومبه هكذا تضربي غير من الفوق شوية هكذا تعمري الكاس ديالك هكذا كيما راكي تشوفي يا الحبيبة يا اختي. وباش ما تخسريش الماء بزاف فرشي لها طريشنا من التحت ولا تشليق يكون نقي، ولا باش ما تطيح هكذا قطرات يجو فيه، ما يقعدش الدنيا شورورو. هذه هي البومبا اللي جبتها لكم باش نوريها لكم، راهي partout تتباع في les supérettes، تتباع في ساحة الشهداء، وين تروحوا تصيبوها. قول لهم البومبا تاع البيدون تاع 5 لترات او يعطيها لكم، باينين وشوفوا من باطا هكذا غير صغيرة. هذه هي اللي جبت لكم اليوم جديد. وشريت الثوم، شريت العوله، راني كل يوم نشري هكذا ب3 ربيطات 2 ربيطات. كاين اللي راني حاطتهم في السميشه ينشفوا، وكاين اللي راني نقيهم الكثرة نقية، يعني هادو نخليهم غير هكا secours باش ينشفوا لي، والاخر كامل راني نقي فيه هكذا كل عشية ندير نحطو في ليان تاع الماء نخليه يتشمخ شوية. العشية نعاود نغسل نبدل هذاك الماء ونقي، راني نقي بالعقل كيما راكم تشوفوا فيه هكذا. شوفوا ديك الدنيا شحال راهي خضرا، راهي تشاهي تشاهي، شحال نحب هذيك الطاقة نقعد فيها نشرب فيها فنيجة القهوة ترجع لي الروح. هاوليك لهنا درتو المرة الاولى الثوم ديالي في الليان، كل يوم ندير شوية ونسهر به، نقعد راني قاعدة نشوف التلفزيون ونعاود التشليله المرة الثانية، ومن بعد نقية ونرحيه بشوية ثوم، بشوية ملح، ندير غير هكذا الملح parce que ما نكثرش، كي ندوزن تجيني الماكلة سوا سوا، وقطره هكا زيت normal عادي. ومن بعد نبدا نحط في les sachets هكذايا ونعبزو بيدي ونرولي ال sachet هذاك، نروليه كل ما نجبد شوية واللي بقى الاخر. وكاين اللي درتو في les boîtes هكذا كيما هذايا، يعني درت نص في الباطه مازال ما تعمرت لي مليح. دوك هاد العشية نزيد نقي هذاك اللي وريته لكم ونعمر la boîte. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.